تعريف الفري فاير. الفري فاير هي لعبه كتلعب اونلاين وكيلعبوا فيها الناس من مختلف بقاع العالم. هي كيلوحوك في واحد الخلا وكيعطيوك سيوف ودراكات وكيقول لك ضارب بالحجر. شي نوع من الناس كيقول لك ان الفري فاير احسن من بابجي. شي كاع اللي يقول لك هاد الكلمة دي عرف راه عنده ترند وكيعاني كيما خوكم. دوك اللي كيديروا دوك الاسماء، الكشاش، القاتل، ال criminel، المهاجم، هيا لنذهب ضاقنا. كل مرة كتدخل لعبه فري فاير كيعطيوك personnage ابيض وشورت ديال الهايه، مع كتدخل كتموت، كتدخل كتموت، كتدخل كتموت. ديك الساعة كتبدا تدخلك البلية، وفاش كتدخلك البلية كتولي باغي تدخل لل ranked، وفاش كتدخل لل ranked ما غادي في الباراشيد، غادي كتموت فوق الباراشيد، كتولي تقول او كيفاش. كاينين انواع ديال الناس اللي كيلعبوا هاد اللعبة اللي ما خاسر حتى لعبه. وتشوف قتلني ولد الحرام وكيطيح فكيتكون. كاين المسموم، دخل شي الطرح هذا غنقتل 50 انا غنوريها.